Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, today we'll be beginning the first half of the 14th juz. And so we'll begin with the first ayah right at the beginning, Surah Al-Hijr. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلهيهم الأمل فسوف يعلمون وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال رب بما
أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين وإن جهنم لموعدهم أجمعين لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وآتيناك بالحق وإنا لصادقون فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفتحون واتقوا الله ولا تخزون قالوا أولم ننهك عن العالمين قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها لبسبيل مقيم إن في ذلك لآية للمؤمنين وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتصمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بسم الله الرحمن الرحيم أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك في مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم والله يعلم ما تسرون وما تعلنون والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء
وما يشعرون أيان يبعثون إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم إنه لا يحب المستكبرين وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليهم الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون صدق الله العظيم
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa barik wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa barik wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa barik wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim al-hakim. So we just finished the recitation of the first half of the 14th Juz. And in this specific chapter of the Quran, you have Surah Al-Hijr, right, the migration, and you have Surah An-Nahl, which is titled the Bee. And Surah An-Nahl happens to be one of my favorite surahs in the Quran, and we won't get too much into the reflection today. There will be hints of it, inshallah, tomorrow as some of the themes continue. But as we think about what we've talked about so far, yesterday we talked about the story of Yusuf alayhi salam. And when you look at these specific two chapters of the Quran, a lot of the scholars and the ulama, they say that when you are depressed, right, or when you're feeling restless, that as a reminder, read Surah Yusuf, right? It will bring more calmness and more ease to your heart. And we know that part of it is the reminder of the patience and the tests and the trials that the prophets went through. And reading that brings a certain level of solace and comfort to the heart, knowing what happens at the end, right? فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. That Allah subhanahu wa ta'ala promises us that with every single difficulty, فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا comes ease. And he says it twice. And then the ulama say that, so when you read Surah Yusuf when you are restless or when you are feeling down, but when you are feeling ungrateful, right? When you're feeling like a lot of your blessings are being taken away from you, or that you didn't get what you quite hoped for, or what you prayed for, or what you worked for, they say read Surah An-Nahl. And the reason for that, and if you've had the opportunity to read the translation, is you see the entirety of the surah is just talking about ayat, meaning the signs of Allah subhanahu wa ta'ala's blessings to us. And it talks about everything from, the alternating of the night and the day, to the faculties that we've been given to our hearing and our sight, and to the way that Allah subhanahu wa ta'ala, he provides for every single creature, including, the birds and their ability to fly without anything holding them up except pure wind, right? And it talks about all these different blessings that we don't often reflect on, right? And Allah subhanahu wa ta'ala has revealed an entire surah about these blessings that he's given us. And there's two ayahs in particular that we'll talk about today. Allah subhanahu wa ta'ala says, خَلَقَ الْإِنسَانَ مِن نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ. And Allah subhanahu wa ta'ala is telling people that we created man, right? The person who Allah himself acknowledges, he created as fi ahsani taqwim, as the best of creation, the most intellect, the most intellectual prowess, the most capable of all of creation. This is something Allah subhanahu wa ta'ala has defined us as. But at the same time, he is saying, خَلَقَ الْإِنسَانَ مِن نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ, that the same person that has so much knowledge and so much might and so much of an elevation and esteem over the rest of creation, we created him from, a drop of fluid, right? In essence, he came from nothing. And Allah subhanahu wa ta'ala is showing us that, then look at the signs and the blessing of somebody who came from just a drop of fluid and grows and flourishes and is nourished to become a physical being capable of their own thought and of their own decision making and of their own, striving for sustenance. And this is something that's beautiful and that you can spend entire years even just reflecting on, but the natural progression of how any creation is made. And then he in another ayah, he says that we came into this world and we came into the world knowing nothing, right? And Allah subhanahu wa ta'ala is reminding us, and I'm just trying to pull up these specific ayah, 78. وَاللَّهُ أَخْرَجَكُم مِّن بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ لَا تَعْلَمُونَ شَيْئًا. So Allah subhanahu wa ta'ala is telling us, again, it's these little hints to make us humble, right? That as much as we have
We came from nothing, and we also came into the world knowing nothing. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, that we came from the wombs of our mothers, not knowing a single thing about the world. لا تعلمون شيئا وجعلنا لكم السمع والأبصار والأفئدة. That, and then we were blessed with sam'a wal absar, with the ability to see, with the ability to hear, with the ability to wal af'ida, the ability to hear and to see, and the ability to think, right, and to reflect. And in the ends of all these ayahs, Allah subhanahu wa ta'ala does something really beautiful. He says, He humbles us with the beginning, and He says us that we came from nothing. And then He follows it up by saying what He blessed us with and all of the things that we came to have, the things that we came to possess. And then He ends the ayah by saying that, but even with the level of intellect that we have, even with the level of perceptiveness and sight and hearing that we have, that sometimes we use it to disobey Allah. Right? And in this ayah, He's saying that وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفِدَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, that He actually created us with intellect and with sight and with hearing, not just so that we could enjoy everything that we could have. That's a big part of it, right? That's a big blessing to be able to have these things, because we know a lot of people who don't have the ability to see, and they don't have the ability to think for themselves. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, but that He gave us all of these things so that we may be thankful to Him. Right? In essence, everything comes full circle, that the whole reason that we were created was to love and to know and to be thankful to Allah. Right? To be thankful to God. And that is the difference between somebody who uses their faculties and uses their blessings to reflect and to think about and to be in constant praise and gratitude for all of the blessings that God has given them, and somebody who uses all of those things for themselves and still feels like they don't have enough. Right? Allah subhanahu wa ta'ala is delineating the difference between these two types of people. And so imagine that Allah subhanahu wa ta'ala is telling us, and we know that our sight and our hearing and then our minds and then our hands and our limbs, everything in all of creation is going to testify on the day of judgment what it was used for. Right? So regardless of what we feel that we used it for, our hands will speak and say that, Afraz did so and so with me, right? Or he used his mouth for this purpose, or he used his ears for this purpose. And we want to be able to know that we can stand in front of Allah subhanahu wa ta'ala